صباح الخير اختي، صباح النور، صباح الجمال، صباح الاخبار الزوينه. كيف دايرين؟ بخير. توحشتكم، غبرت عليكم البارح لانه البارح واحد النهار ديال ال repos وحنا كنسدو فيه المحل ديال مراكش وما نطو ارتحيت فيه، c'est tout، d'accord. ولكن راه فرحانه، تشوفوني باغا نضحك. عرفتوا علاش؟ ما شاء الله، الاخبار الزوينة في المغرب اللي كتفرح. ما عرفتكم واش شفتوا اخر الاخبار ولا لا. تيقولي لي شتي غير شتي ولا ما شتيش؟ واخا انا راه ما مستافده من هاد الاخبار والو، مستافده plaisir. واخيرا المراة اللي طلقت من عند شي واحد لاي سبب من الاسباب عندها الحق تتزوج وتكاردي وليداتها. عرفتي شحال من وحده مسكينه ديتروات حياتها لانها ما قدرتش تعاود حياتها، لان الدراري غيمشيو ليها، ولادها غيمشيو ليها. كتفضل انها تعيش عازبه حياتها كامله، لان القانون كيديو لك يعني وليداتك كيمشيو لعند باهم اللي تزوجتي. et oui يا البنات، يعني قبل هادشي كاملو كانت المراة الا طلقات ما عندهاش الحق تزوج، عندها الحق تزوج ولكن الحضانة كتمشي ليها، d'accord. دابا الحضانة تبقى ليها و plus الطليق خاصو يبقى يخلص لوليداتو la pension alimentaire واخا هي مزوجه وعندها وليداتها، لان هي اللي قايمة بهم. mais c'est tout à fait logique، tout à fait logique. فرحانة بزاف بزاف لهاد القانون هذا، فرحانة بزاف بزاف. واخا انايا ما ولكن c'est bien لبلادنا، c'est bien. بحال بحال، رحنا بحال بحال. يعني علاش هي مسكينه تقدر تلقى شخص اخر تعاود معاه حياتها، انسان مزيان اللي يقدر يكون هو اب احسن من الاب البيولوجي. كاينين ناس بحال هكا، الحمد لله، كاينين تيخافوا الله، تيتعاملوا بالحسنى، الحمد لله كاينين. والله félicitations كاع les femmes، وشكرا لملكنا الحبيب، الله يعطيه صحته والله يخليه ديما فوق راسنا. والله يا اختي جاتكم هاد الاخبار. وزائد خبر زوين للجاليه المغربيه. الحمد لله، الجالية المغربية اكثر جالية كتبغي بلادها وملكها، صراحة صراحة صراحه. واللي كيقول هاد العكس لهذا الشيء vraiment كذاب. الجالية المغربية من ضمن الجاليات اللي كتفكر في بلادها بزاف، كتصيبيها اكثر جالية كتجي في الصيف، اكثر جالية كتجي في العطل، ما شاء الله. حتى نتوما عندكم خبر زوين ان اللي بغى يتزوج برا وما عندوش شهود، ما كاين الشهود، لان كان ضروري يجيب جوج ديال الشهود، ممكن تزوجوا بدون شاهدين لانه يتعذر عليكم. يعني صافي، يعني هذه يعني la facilité، la facilité. ايوا ان شاء الله كنطمحوا لحوايج اخرين لبلادنا تزيد تقدم فيهم. والحمد لله تنشوفوا المغرب في التطور، في ال développement، وانا كنشوف هادشي بعينيا والحمد لله. نتمنوا المزيد المزيد لبلادنا، والله كنتمنوا بلادنا تزيد لقدام. وفرحانه انني رجعت ليها وما كرهتش كنت رجعت قبل صراحة. يا اختي ما شاء الله، غير الاخبار الزوينه، الله يدومها علينا وعلى بلادنا يا اختي. d'accord البنات، اش نقول لكم؟ بنات قلعه السراغنه، عندي لكم اخبار زوينة انتم. عرفتي شنو؟ والله moi je suis des folles، je suis une folle، ونقول لكم الصراحه. تصوروا دابا ان شاء الله غادي نرسل لكم ان شاء الله les habits. انا عارفاكم بغيتوا الحوايج اللي عندي في المحل، غادي نرسلهم لكم aujourd'hui ان شاء الله مع ال livreur، غيكونوا في la boutique، d'accord. ما غيكونش aujourd'hui لان واحد ال livreur كيدير لي داكشي مع نص الليل، غيكونوا غدا، غدا غيكونوا disponibles في البوتيك ديال القلعه. غنرسل لكم des habits، غنرسل لكم les parfums اللي تقاداو لكم، d'accord. Baccarat Rouge، Bleu Chanel، Coco Mademoiselle، كلمات، كلهم غنرسلهم لكم ان شاء الله، لانه ما شاء الله تقاداو، كان عليهم اقبال كبير. ورسل لكم les habits ورسل لكم السيروم لانه حتى هو تقادا السيروم، واو، حتى هو تقادا في la boutique ديال قلعه السراغنه. غنرسل لكم كلشي اليوم، غيكون داكشي غدا ان شاء الله. صافي. عرفتوا علاش؟ لان vraiment عندي des حوايج اللي جبتهم كنبيعهم بقل من الثمن باش شريتهم. c'est pas grave، bon المهم والله اقسم لكم بالله، يعني راه تنحلف لكم بالله الا vraiment عندي des habits اللي عجبوا البنات واللي هما اللي تسميت، والله الا كنبيعهم بقل بالثمن باش انا خديتهم. OK، c'est on peut pas être، غير واحد الحاجة اللي خصكم تعرفوها في الحياه، ما نقدروش ننجحوا في كل شيء. c'est tout à fait normal et c'est tout à fait normal، c'est tout à fait normal. يعني كاينين شي حوايج اللي كنكونوا حنايا génie فيهم، تنعطيو فيهم، وهذا لكن الانسان ما يمكنش يدير هادي وهادي وهادي. كتصبي الواحد كيعرف لهادي وهادي، c'est impossible. انا الحمد لله génie في بزاف ديال الحوايج بلا ما نضرب راسي في بالعين. في مسالة الحوايج اختي بعض المرات je dérape، je dérape، je dérape، ودابا je les. راه قلت لكم كانوا بزاف ديال النساء تيعانيو. راه c'est pas logique. كيفاش اخويا انت انا وياك نطلق، انت تمشي دير حياتك وتعيش فوق السلك، وانا كمراه ما نقدرش نتزوج لانني كنخاف على وليداتي يمشيو؟ راه franchement هاد القضية ديال كان عليها الدار من امتى، ولكن الحمد لله ماشي مشكل. Mieux tard que jamais. تا كيفاش؟ شوفوا قراو هاد البنت هادي، ربي عقراو هذا ما تقطعش لكم في قلبكم هاد البنت هادي. الحمد لله. فاطمة الزهراء اختي، كنتي تسمعيني، توكلي على الله. لا كاين شي حاجة توكلي على الله. العرس عليا، العماريه عليا، الصداقة عليا. الله الا اخبار زوينه، ça fait plaisir، والله الا ça fait plaisir. يعني لا يعقل، كيفاش لا يعقل؟ المراة حاضنة على وليداتها، لقات ولد الناس، ما عندهاش الحق تتزوج، غيمشيو ليها وليداتها. الحمد لله الامور دابا غادية مزيان. ايوا يا اختي، شكون عندها les enfants ديما واحد في الدار جالس ما قاريش؟ T'as encore mal au ventre؟ لا. ها؟ لا. شوية شويه. Tu penses que demain tu vas y aller à l'école ou pas؟ Hein؟ T'as bien dormi؟ Oui, j'ai bien dormi. آه. وقيلا كاين شي فيروس ولا ما نعرف، الدراري الصغار تيتقياو. اجي نشوف لك هذيك الشيء. ها، tu penses demain à l'école؟ Hein؟ C'est bien. T'as appris quelque chose en arabe؟ قولي لينا. Ah oui, j'avais. قولي شنو t'as appris quoi؟ سدي الباب. Ça veut dire ferme la porte. سدي الباب، bravo. Et quoi encore؟ اللي تفكرتيها قوليها ماما. Après, بلاصتك, ça veut dire place. بلاصتك؟ Oui. اييه، بلاصتك. اه، Tu préfères cette école ولا نشونجي pour une école française؟ Dis la vérité. Oui اختي، فرحي ونشطي ونوضي اختي، ديري شي صدقه وشي قصريه ديال الكسكسو الجامع، ونوضي اختي فرحي وشطحي وبخري الدار وما نعرف، وتريحي ليا مع راساتك. ايوا الحمد لله، ما عندو ما يدير لك دابا، صافي الامور تحت السيطره. هما يمشيو يتزوجوا ويعاودوا حياتهم، والمراة المغربية لا لا، c'est pas logique. الحمد لله. يعني اختي نوضي فرحي وشاطحي ودوشي وكحلي وعكري ديري اللي عجبك وفرحي فرحي فرحي بزاف. والله الحمد لله، اللهم يدومها علينا نعمه، والله يخلي لنا ملكنا الحبيب اللي كيفكر لينا ديما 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 في الحاجة الزوينه.